توقف فوراً، لا تقع بفخ تنظيف الأسنان. هل تعلم أن الطريقة التي نظفت بها أسنانك هذا الصباح قد تكون هي السبب الرئيسي في تآكلها؟ ما سأخبرك به اليوم قد يكون صادماً، لكنك قد تدمر أغلى ما تملك في فمك، ميناء الأسنان، وبصمت تام، دون أن تشعر بأي ألم. أنا دكتور سيف عبد الله، وفي هذا الفيديو سأكشف لك عن الكارثة الصحية التي يرتكبها 90% من الناس بعد تناول أطعمة معينة، ولماذا قد يكون ترك أسنانك بدون تنظيف في حالات خاصة أرحم لها من غسلها فوراً. فاستعد، لأن مفاهيمك عن نظافة الفم والأسنان ستتغير تماماً بعد الدقائق القادمة. وللتنويه، فإن هذا الفيديو مبني على معلومات طبية ودراسات علمية ذات صلة، ومشاهدتك لجزء من الفيديو فقط قد يعطيك فهماً ناقصاً للمعلومة. تابع معي للنهاية. وقبل أن نكمل، أرجو منك الاشتراك بالقناة وعمل لايك للفيديو، وشاركه مع شخص تعتقد أنه بحاجة هذه المعلومات. منذ فترة زار مريض صديقي طبيب الأسنان في العيادة، وكان فخوراً جداً باهتمامه بنظافة أسنانه، لكنه جاء يشتكي من حساسية مفرطة لدرجة أنه لا يستطيع شرب الماء العادي، مع اصفرار واضح بدأ يظهر في أسنانه الأمامية. وقال له بحيرة: يا دكتور، أنا أنظف أسناني 4 مرات يومياً وبقوة وفوراً بعد كل وجبة، فلماذا تتدمر أسناني؟ الحقيقة الصادمة التي واجهه بها الطبيب هي أن إفراطه في النظافة بالطريقة الخاطئة هو الذي كان يقتل ميناء أسنانه، فقد كان حرفياً يمسح الطبقة الواقية لأسنانه بيده وهو يظن أنه يحميها. وحالة هذا المريض هي الدافع لهذا الفيديو، لأنني اكتشفت أن الكثير من الناس يرتكب نفس هذه الأخطاء القاتلة بصمت. وقبل أن نستعرض الحلول، يجب أن نفهم حقيقة علمية بسيطة، وهي أن ميناء الأسنان هو أقوى نسيج في جسم الإنسان، لكنه لا يملك القدرة على تجديد نفسه إذا فقد. وبدون قصد، أغلبنا يمارس عادات يومية نعتبرها نظافة، وهي في الحقيقة تدمير بطيء لهذه الطبقة. فدعونا نكشف الآن عن هذه العادات ال5 الأكثر خطورة، ولماذا يجب عليك تغييرها فوراً. أولاً، فخ التنظيف الفوري بعد الأطعمة الحمضية. فالخطأ الأكثر شيوعاً هو الاندفاع لتنظيف الأسنان مباشرة بعد تناول الفواكه الحمضية أو القهوة أو المشروبات الغازية. علمياً، الأحماض تقوم بعملية نزع المعادن أو ما يسمى demineralization، مما يجعل طبقة الميناء لينة ومسامية لفترة مؤقتة. فإذا استخدمت الفرشاة في هذه اللحظة، فأنت تقوم بصنفرة الطبقة السطحية من الميناء وإزالتها حرفياً، لأنها فقدت صلابتها المعتادة. فبدلاً من حماية أسنانك، أنت تسرع من تآكلها وتجعلها أكثر عرضة للتسوس والحساسية. والحل العلمي: انتظر لمدة 30 إلى 60 دقيقة قبل التفريش، فهذا الوقت كاف ليقوم اللعاب بمهمته الطبيعية في معادلة الحموضة وإعادة ترسيب المعادن remineralization لتقوية الميناء مرة أخرى قبل لمسها بالفرشاة. والآن أريد أن أسألكم بكل صراحة: من منكم كان يرتكب عادة التنظيف فوراً بعد الأكل وهو يظن أنها صحيحة؟ اكتبوا لي في التعليقات: 1 يعني كنت أفعل ذلك، أو 2 يعني لم أكن أفعلها، لنرى حجم انتشار هذه العادة. ثانياً، أسطورة القوة المفرطة والفرشاة الخشنة. حيث يعتقد الكثيرون أن تنظيف الأسنان يتطلب مجهوداً عضلياً أو فرشاة خشنة لإزالة الجير، والحقيقة أن البلاك عبارة عن طبقة لينة وسهلة الإزالة بحركات رقيقة، أما الجير الصلب فلا يزيله إلا طبيب الأسنان. واستخدام القوة يؤدي إلى كارثتين: الأولى هي انحسار اللثة gum recession، والتي تكشف جذور الأسنان، والثانية هي تآكل الميناء عند عنق السن. فالجذور لا تمتلك طبقة ميناء حامية،
مما يجعلها عرضة للتآكل السريع والألم الشديد، خاصة مع المشروبات الباردة. والنصيحة: عامل أسنانك كأنها قشرة بيضة رقيقة. استخدم دائما فرشاة ناعمة سوفت وبزاوية 45 درجة، وحركها بحركات دائرية خفيفة جدا لضمان النظافة دون تدمير الأنسجة. ثالثا، المخبأ السري: تجاهل تنظيف اللسان. اللسان ليس مجرد عضلة للتذوق، بل هو أكبر مستودع للبكتيريا في الفم بسبب ملمسه الخشن المليء بالشقوق. وإهمال تنظيفه يعني أنك تترك ملايين البكتيريا تتكاثر وتنتج أحماضاً ضارة طوال اليوم. وهذه البكتيريا هي المسؤول الأول عن رائحة الفم الكريهة وتكون طبقات البلاك على الأسنان حتى لو كنت تنظفها بانتظام. فالتنظيف بالفرشاة وحدها دون اللسان يشبه تنظيف أرضية الغرفة وترك سجادة متسخة جدا في وسطها، فالبكتيريا ستنتقل فوراً من اللسان إلى الأسنان مجدداً. والحل: استخدم كاشطة اللسان tongue scraper أو فرشاة الأسنان بلطف لإزالة الطبقة البيضاء، مما يقلل من حموضة الفم بنسبة كبيرة ويحمي الميناء. رابعاً، الاستخدام العشوائي لمواد التبييض المنزلية. فالسعي خلف ابتسامة هوليوود باستخدام الفحم وبيكربونات الصوديوم أو وصفات الليمون والملح هو أسرع طريق لتدمير أسنانك. فهذه المواد تعمل كصنفرة ميكانيكية قوية جدا، فهي تزيل الصبغات الخارجية عبر كشط طبقة رقيقة من الميناء معها في كل مرة. ومع تكرار الاستخدام تصبح الميناء رقيقة جدا لدرجة أنها تكشف عما تحتها، وهو عاج السن الذي يتميز بلونه الأصفر الطبيعي، فتظهر الأسنان أكثر اصفراراً بدلاً من بياضها. بالإضافة إلى ذلك تصبح الأسنان مسامية، مما يجعلها تمتص الصبغات كالقهوة والشاي بشكل أسرع من السابق. فالتبييض عملية كيميائية يجب أن تتم بتركيزات مدروسة وتحت إشراف طبي لضمان سلامة بنية السن. خامساً، غلطة التوقيت: التنظيف بعد الإفطار وليس قبله. فأثناء النوم ينخفض إفراز اللعاب الذي يحمي الفم، مما يمنح البكتيريا فرصة ذهبية للتكاثر وتكوين غشاء حيوي على أسنانك. فإذا تناولت إفطارك الذي يحتوي عادة على سكريات أو نشويات قبل تنظيف أسنانك، فإن هذه البكتيريا ستقوم فوراً بتحويل تلك السكريات إلى أحماض تهاجم الميناء الضعيفة أصلاً بعد نوم طويل. والسر العلمي: غسل الأسنان فور الاستيقاظ يخلصك من جيش البكتيريا المتراكم. والأهم من ذلك أنه يغلف الأسنان بطبقة من الفلورايد الموجود في المعجون، وهذه الطبقة تعمل كدرع حماية يمنع الأحماض الموجودة في طعام الإفطار من الوصول لسطح الميناء، مما يحافظ على قوتها وصلابتها. والآن بعد كل هذه العادات، إليك نصيحة من الدكتور سيف للوقاية وحماية الميناء ولو لفترة بسيطة. إذا وجدت نفسك في موقف لا يمكنك فيه الانتظار لمدة ساعة لتنظيف أسنانك بعد الأكل، أو كنت خارج المنزل، فإليك السر البديل الذي ينقذ ميناء أسنانك: شرب الماء والمضمضة القوية. فالماء يعمل كغسيل ميكانيكي سريع يزيل بقايا الطعام العالقة ويخفف من تركيز الأحماض والسكريات حول السن فوراً. وهذه العملية البسيطة ترفع من قلوية الفم وتجعله أقل حامضية، مما يقلل من الوقت الذي تقضيه الميناء في حالة الضعف. واجعل شرب الماء بعد كل وجبة أو مشروب ملون كالقهوة عادة دائمة، فهذا لا يحمي الميناء فحسب، بل يمنع تكون التصبغات ويحفز الغدد اللعابية على إفراز اللعاب الواقي الذي يحتوي على الكالسيوم والفوسفات اللازمين لترميم أسنانك ذاتياً وبشكل مستمر طوال اليوم. في النهاية، تذكروا دائماً أن ميناء أسنانكم هي الدرع الوحيد الذي لا يتجدد، والحفاظ عليها لا يتطلب مجهوداً شاقاً،
بل يتطلب ذكاء في التعامل مع التوقيت والأدوات. فتغيير بسيط في روتينكم الصباحي، مثل الانتظار قليلاً بعد الأكل أو التنظيف قبل الإفطار، قد يوفر عليكم سنوات من الألم وآلاف الدولارات في عيادات الأسنان. وإذا كان لديكم أي سؤال حول حساسية الأسنان أو طرق العناية، اتركه في تعليق وسأحاول الرد على أكبر قدر ممكن منكم. وإذا وجدت في هذا الفيديو معلومة واحدة جديدة أنقذت أسنانك اليوم، فلا تبخل بمشاركته مع عائلتك وأصدقائك، فالدال على الخير كفاعله. ولا تنسى الاشتراك في قناة دكتور سيف وتفعيل الجرس لتصلك أسرار صحية لا يخبرك بها أحد. دمتم بصحة وعافية، وأراكم في الفيديو القادم. تنويه: هذا الفيديو لأغراض التوعية الصحية فقط، ولا يغني عن استشارة الطبيب المختص.